عم بتمرن. كيفك؟ منيح؟ قولون قولون معي، قولون قولون على الميكروفون دغري. ما اللي بنقوله ما بنقوله على التلفزيونات نحن، هيدي البراءة. أنا أول مرة ببقى محمس بلبنان، يعني قد ايه كنت اتحمس باعياد بيروت، هي اول مرة بعد هالقطعه كلها مش مصدقه بطلع على المسرح. انت والناس مش مصدقين يشوفوك اصلا، ويشوفوك كمان يقبرني بغير. شو في بالالبوم الجديد؟ ويلا نازله بنص August. ارتاح ارتاح، رح موت غششنا، رح موت. لا غنية من كلام احمد ماضي، الحان زياد برجي. okay شيء حلو كثير، شيء حلو يعني ما لا لا ما بدنا نقول حلو، شيء مهضوم، خلي العالم تسمع وتحكم. لبنان ما طبعا هاي الاغنية انا نقول عنوانها ولا بعد؟ بلا فينا نقول. شو مسماها؟ انت شو بتقولي؟ لا عن جد قول لا. ما هلا انا وبطير او انا وبس، وبطير او انا وبس. نحن رح نطير معكم، ورح صور لها هيك بدال ال lyrics video مهضوم مع انجي جمال. يقبرني موديلك. بعد ما سمينا.